السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم سترون طريقة سهلة وبسيطة كيفية تحويل Adobe Premiere Pro CC 2017 نسخة 11.00 من اللغة الفرنسية إلى أي لغة تريد. تابع. ينصح الخبراء اليابانيين باتخاذ الإجراءات التالية: سبسكرايب، لايك، كومنت، فيفورت. أولا نذهب إلى بريمير، نغلق بريمير، ثم نذهب إلى أيقونة بريمير، كليك رايت، ثم نضغط على هذه الأيقونة، ثم نبحث عن ديكسيونير، ثم نذهب إلى fr__fr وهي اللغة الفرنسية. نضيف ملف نسميه BACKUQ، ثم كل هذه الملفات ضعها في هذا المجلد، ثم نذهب مرة أخرى إلى ديكسيونير، ثم English_US هي اللغة الإنجليزية الأمريكية، ثم كل هذه الملفات Ctrl+C، ثم ديكسيونير مرة أخرى، ثم fr__fr مرة أخرى، Ctrl+V، نغلق ونرى على بركة الله. كما ترون الآن بريمير باللغة الإنجليزية الأمريكية. نضغط بروجيكت، مثلا نفتح البروجيكت، يأخذ بعض الوقت. هذا لم أعمل فيه أي شيء. مشروع الفيديو هذا، تذكرون فيديو كثير، فيديو لافري أو فول أرش بدونه اللي فوق هنا. ممكن نضع دورة على بريمير أساسا، ممكن